دابا الغريب والجميل عندك السي عبد العزيز، كاين بحال شي رقات تيقول لك لا، خصك تجي عندي للمركز، هادي اربعة الحصات، عندي باش يشوفك الراقي. هادي انت سبحان الله العظيم مسهل عليهم، نرقيك في محلك، في دارك، حدا ولادك، حدا راجلك، حدا ها نعم، انا ما يجيب مراته عندي، انا ما خلي مراته اللي كيما قال لك الرسول صلى الله عليه وسلم، خلي وليداتك في عندك، خلي وليداتك في دارك، انا نرقيها وهي في دارك، هي وليداتها وراجلها. الله يجعلك ما ترقي 100 واحد في دارك، ما نشوفها ما تشوفني، بداك بمكالمه ديال الواتساب، مكالمة عاديه، وكترقى في دارها، ونفس العلاج بحال سويسرا، بحال حدايا هنا في سميتو، لا فرق. يعني كتصدق رخيصة تا هذوك، كتصدق مثلا العائلة كاملة راه بحال مرقيه فابور، عائلة كاملة. هذاك دابا القميجه، واش دابا القميجه لا صبنتيها واش كتصبنكم وتخلي فيها الشيء الاخر؟ القميجه اللي بغيت تصبنها ولا تريكو خصك تصبنو كامل. هكاك الرقية خصك ترقى انت ووليداتك وترقى دارك. انا كنعرف الزرواطه مع الجن، واش كتفهموا؟ la PJ مع الجن هي اللي عندي انا. la PJ. la PJ، la PJ ربانيه. ما نعرف سحر، ما نعرف عيشه، ما نعرف حمو، ما نعرف حتى حاجه، كنعرف la PJ مع الجن. سمعتي خويا؟ الاعراض. عزيز. انا الاعراض ديال الجن كتقول لي شنو عندك في صحتك وشنو المشاكل اللي كتعيشها، كنقول لك اودي راه عندك جن، سحر جن، حسد جن، سميتو العين جن، متعدي، كاين اللي كيتعدى عليك. المهم حاشاكم، حاشا المستمعين، قال لك جرو جرو، بيض كحل مزوق، المهم راه شيطان شيطان. ما تسول على ديال العين ولا ديال الحسد. هذا شحال من واحد كنقول له ودي علاش كتسول؟ سول على العلاج، ما تسولش على حقه هذا عين وهذا حسد. المهم انت اللي كيتعدى عليك وكيدمر فيك شيطان، كيدير بحال الدار، كيتم جاي كيطيح فيها بشوية بشوية تيهدمها. هو داخل من اجل الدمار، هو باغي شي هو. انا الناس راه غيلاحظوا واحد القضية، غيعرفوا واش كلامي صح. علاش دابا كتشوف دابا في المناسبات ديال الاعياد كيكثر الصداع بين العائلات؟ ما كيبغيش هو المسلم يضحك، المسلمين يضحكوا، ما يبغيهمش مساكن يفرحوا، كينوض يدير شي ال buzz باش كيزيد شي ولد ولا مرا ولا اب، خاصو يخسر عليهم داك الفرحة. هو راه ماشي هو، راه الجن هو مول المشاكل. هما كيتسحبوا كيقول لك ولدي خايب، مراتي خايبة. يا ودي راه ما ولدك خايب، ما انت خايب، ما مراتك خايبة، راه الخايب هو عدو الله اللي وصانا عليه سيدي ربي، وما حاديش روسنا حنا منه. راه وصانا عليه سيدي ربي، ماشي ما وصانا، قال لنا حضوا مع عدو الله، ولكن حنا نسيناه، حنا نسيناه وبقينا كنتقدوا في بعضياتنا، نسينا اللي خصنا نحضوا منه وبدينا حاضرين حنا مع بعضياتنا.